مرحبا نكملوا فيه الشروحات ديال الموديل استراتيجي اندستريال ديال اي6. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نخصصوه لو موديل ديال سووت. اول حاجه غادي نشوفوها لاناليز دو لونتربريز انترن. دابا لي فورس لي فيبليس راه كيكونوا في لانترن ديال لونتربريز. هادي ديروها في بالكم. لي فورس هما النقاط ديال القوه ديال لونتربريز correspond aux facteurs qui permettent à l'entreprise de mieux réussir que ses concurrents. يعني هاد لي فورس هما مجموعه من لي فاكتور، يعني مجموعه من العوامل كي بيرميت ا لونتربريز، يعني اللي كيعاونوا واحد لونتربريز دو ميو ريوسي، يعني باش تزيد تنجح اكثر من لي كونكورونس ديالها. بالنسبه لي فيبليس اللي هما نقاط الضعف، désigner les domaines où l'entreprise est susceptible d'afficher des difficultés par rapport à la concurrence. يعني هاد لي فيبليس هو فاش كيكونوا لي دومين او لونتربريز، يعني هادوك لي دومين اللي من المحتمل ان لونتربريز تلقى فيهم لي ديفيكولتي، يعني تلقى فيهم صعوبات بالمقارنه مع الكونكورنس ديالها. دابا الصنف الثاني لاناليز دو لونفيرونمون اكسترن، يعني لي زوبورتونيتي اي لي مونس راه كيكونوا في الاكسترن، يعني بالضبط في لونفيرونمون ديال ديك لونتربريز. أول حاجة les opportunités correspondent à des tendances favorables qui ouvrent de nouvelles perspectives de développement dans l'entreprise pour y tirer profit. يعني هاد les opportunités كيمثلوا لينا des tendances favorables، يعني اتجاهات إيجابية qui ouvrent de nouvelles perspectives de développement. يعني هاد les tendances favorables كتحل قدامنا دي nouvelles perspectives، يعني آفاق جديدة ديال التطور dans l'entreprise pourrait tirer profit، يعني بحيث ان l'entreprise كتقدر تستافد من هاد لي بيرسبكتيف دو ديفلوبمون اللي فتحات هاد لي طوندونس فافورابل. دابا بالنسبه لي موناس désigner des problèmes posés par une transformation de l'environnement qui en l'absence d'une réponse stratégique appropriée pour détériorer la position de l'entreprise. يعني هاد لي موناس désigner des problèmes، يعني هما دي بروبليم posé par une transformation de l'environnement، يعني هما مشاكل كيطرحوا عندنا بسبب واحد لا ترانسفورماسيون كيوقع في l'environnement، يعني دوك التغييرات اللي ممكن يوقعوا لينا في l'environnement ديال هاد لونتربريز qui en l'absence d'une réponse stratégique appropriée. يعني كيكونوا هاد لي ترانسفورماسيون دو l'environnement كيكونوا مثلا ناتجين عن واحد لابسونس كيكون عندنا في الريبونس استراتيجيك، يعني في واحد الاجابه استراتيجيه appropriée اللي تكون مناسبه. يعني في هذه الحاله بوف ديتيريوري لا بوزيسيون دو لونتربريز، يعني في هذه الحاله تقدر تدهور لينا هاد البوزيسيون ديال لونتربريز. دابا في هذا الطابلو ديال سووت كما نتوما شايفين، اصلا سووت كتكون من 4 الحروف. هاد 4 الحروف جاو من 4 ديال لي مو انجليش. بالنسبه لاس هي سترونغ، دبليو هي ويكنس، الاوبورتونيتي هنا تريد. يعني كناخذوا الحرف الاول من كل كلمه والمعنى ديالهم بالفرنسي راه كيكون الفوق ديال الحرف. هنا كما كتلاحظوا لا الفورس اي لوبورتونيتي راه هما دي زيليمون بوزيتيف. الفيبليس و لي موناس حتى هما دي زيليمون نيجاتيف. هاد الجوج فورس و فيبليس راه كيكونوا في لانترن، يعني في لانترن ديال لونتربريز. بالنسبه لهاد اوبورتونيتي اللي موناس كنلقاوهم في المارشي، يعني بحال تقولوا كنلقاوهم في لونفيرونمون ديال هاد لونتربريز، يعني في الاكسترن. دابا غادي نشوفوا بعض لي زيليمون من كل حاجه بحال لي فورس فيبليس اوبورتونيتي لي موناس. اول حاجه غنبداو بها هما لي فورس اللي كيشكلوا لنا النقاط ديال القوه ديال لونتربريز. فيها مثلا كاباسيتي دينوفاسيون، يعني القدره على الابتكار. بمعنى شنو؟ هاد لونتربريز خاصها تبتكر لينا مثلا واحد البرودوي اللي يكون جديد ما يكونش عند حتى شي حد، او لا برودوي ديجا كاين ولكن خص يكون متميز بشي حاجه، يعني فيه شي حاجه ما كايناش عند الاخرين. من بعد ليدرشيب اللي فيه كرواسون بار دو مارشي. لا كاليتي، يعني خص تكون عندها اون بون كاليتي في لي برودوي اللي كتطرح ولا في الخدمه ديالها، يعني واحد لو دو ساتيسفاكسيون سور لو برودوي. فاش كنقولوا دو ساتيسفاكسيون سور لو برودوي، يعني داك المعدل ديال المنفعه. بحال مثلا واحد الكونسوماتور
مشات اخذ واحد البرودوي يعني محتاجو، دونك بشحال تنفع هاد الكونسوماتور من هذاك البرودوي. هذا هو لو تو دو ساتيسفاكسيون، يعني شحال مثلا 80% 90%. هذا هو يعني هاد لونتربريز شنو معنى الكاليتي ديالها، ان يكون لو تو دو ساتيسفاكسيون عندها عالي. من بعد كومبيتيتيفيتي اللي هي القدره على التنافس، يعني بطبيعه الحال من نقاط القوه كذلك ان لونتربريز هي اللي تكون قويه على المنافسين ديالها، يعني كتغلبهم. من الناحيه الكوميرسيال او لا التكنولوجيك، بالنسبه لي التكنولوجيك راه غادي تعاونها باش تطور اكثر وتكون قويه. فاش كيكون عندنا من بعد لوكو فيكس با، يعني داك لوكو فيكس كيكون ناقص او منخفض. امبلويي هوتمون كاليفي، امبلوي هما الموظفين، يعني الموظفين كيكونوا هوتمون كاليفي، يعني كيكونوا مؤهلين اكثر، يعني عندهم خبرات، يعني عندهم خبره اكثر، تجارب اكثر. من بعد لي فيبليس اللي هما نقاط الضعف ديال لونتربريز، عندنا فيبل كاباسيتي فينونسيير، يعني واحد الضعف في القدره الماليه. كيفاش؟ يعني هاد لونتربريز ما قادراش تمول راسها بواحد الشكل مزيان، ولا حيت عندها نقص في الموارد الماليه. من بعد فيبل نوتوريتي، فاش كنقولوا نوتوريتي راه هي الريبوتاسيون، يعني السمعه ديال ديك الشركه. يعني عندها واحد السمعه اللي ضعيفه بزاف، كذلك واحد ليماج دو مارك. مادام عندها سمعه خايبه، يعني حتى لا مارك ديالها غادي تكون، يعني ما غاديش تكون معروفه. من بعد ديزيكيليبر دو بورتفوي دو برودوي، يعني فاش كيكون عندنا واحد عدم التوازن في البورتفوي دو برودوي. غون ديبوندونس ان فورنيسور، يعني فاش كنعتمدوا بزاف على الفورنيسور ديالنا. مثلا كنمشيو كنجيبو عنده دي برودوي، ماشي برودوي، كنجيبو عنده لا ماتيير بروميير ما كنحولوش فيها بزاف، تقريبا كنبيعوها كما هي، اولا مع غير بعض التغييرات بحال هكا. ما غاديش يربح مول داك لونتربريز بزاف. لا باز دو كليون ريدوي، يعني ديك لا باز دو كليون بحال قلتو نقصات بزاف. شنو معنيتها؟ يعني مثلا هاد لونتربريز كان عندها واحد 30 كليون كانوا كيجيو كيتقداو عندها، من بعد نقصوا ولاو غير 10، يعني هذيك لا باز ديال الكليون ديالها انخفضت. سيستم انفورماتيك ديباسي، يعني فاش كيكون عندها واحد لو سيستيم ديال الانفورماتيك اللي قديم كتستعملو قديم. اخر حاجه تو دو روتاسيون دو بيرسونيل إلفي، يعني داك لو تو دو روتاسيون ديال لي بيرسونيل، يعني الموظفين فاش كيرتفع بزاف. دابا لي زوبورتونيتي فاش كيكون عندنا مارشي او سيغمون اون كرواسون، يعني فاش كيكونوا هاد الجوج في نمو. مارشي او سيغمون ا فورت بوتونسييل، يعني فاش كيكونوا هاد لي مارشي او لا لي سيغمون كيكونوا متوفرين على امكانات عاليه. نوفيل تكنولوجي، ريغلومونطاسيون فافورابل، نوفيل شين دو ديستريبيسيون، يعني فاش كيكونوا دي شين دو ديستريبيسيون جداد اللي غادي نعرضوا فيهم لي برودوي ديالنا. غادي نفرقوا مثلا على دوك لي بوين دو فونت اللي كاينين في هاد لي نوفيل شين. شونجمون دو كومبورتمون دو كونسوماتور، يعني دوك التغيرات اللي كيوقعوا في التصرفات ديال لي كونسوماتور. دابا غادي ننتقلوا لموناس كونكورونس ديريكت اي ايلارجي، يعني فاش كتكون عندنا واحد المنافسه مباشره واسعه. بحالاش مثلا كتكون واحد لونتربريز متوفره كاينه معنا في لو ميم سيكتور، يعني كتعرض لي ميم برودوي. هذه هي واحد الكونكورونس ديريكت. نوفو اونترانت، يعني فاش كيدخل مثلا واحد لونتربريز جديده في داك لو سيكتور فاش كاينين، كتعرض لي ميم برودوي. ليجيسلاسيون بو فافورابل، يعني دوك ليجيسلاسيون هما التشريعات اللي كيكونوا بو فافورابل، يعني كيكونوا ايجابيين علينا غير شويه، ولا بحال قلتو تقريبا بو فافورابل، يعني راه نيت سلبيه ما مسلكاناش. مارشي ماتور او اون ديكرواسون، يعني هنا فاش كيكون واحد لو مارشي ديكرواسون، يعني عكس كرواسون، chute de prix en raison d'un accès de la production. chute de prix يعني واحد الانخفاض في الاسعار بسبب accès de la production، يعني بسبب واحد الفائض في الانتاج. مثلا كان نشرح عليكم مثلا في كارت ميموار ديك الساعه كانت كدير مثلا غير ديال 2 جيجا، كانت كدير يمكن ديك 60 درهم. دابا فاش ولا واحد الفائض في الانتاج، يعني فاش
يعني الصين وهي اللي ولينا كنتقداو عندها ديك كارت ميموار، يعني حيتاش ما بقيناش بحال كنتقداو عند امريكا، حيتاش امريكا كتغلي علينا من ناحيه كارت ميموار، ولينا كنشرو من الصين حيت الصين اصلا عندها عدد السكان كبير، يعني هما كيستغلوا العدد ديالهم باش ينتجوا بزاف وبتكلفه اقل. هذا هو شيت دو بري اون ريزون دان اكسي دو لا برودكسيون، يعني كينقص الثمن. اكتيفيتي ايكونوميك فيبل، يعني فاش كتكون ديك الاكتيفيتي ديالنا اللي ضعيفه. باه كنكونوا سالينا لو موديل سوات. نلقاكم ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نكملوا الشروحات ديال هاد لا استراتيجي اندستريال.